حتى متى تصرف وجهك عني إلى متى أردد هذه المشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله إلى متى يرتفع عدوي علي انظر واستجب لي يا ربي وإلهي أنر عيني لألا أنا ما نوم الموتى لألا يقول عدوي إني قد قويت عليه الذين يحزنونني يتهللون إنا أنا زللت أما أنا فعلى رحمتك توكلت يبتهدوا قلبي بخلاصك أسبح الرب المحسن إلي وأرتدوا لإسم الرب العالي يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل كدسك أسالك بلعب في الطريق والفاعل البر المتكنم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنعه بقريبه سوءا ولا يقبله عارا على جيرانه فعلى الشر مرزول أمامه ويمكد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغضر به ولا يعطي فضته بالرباء ولا يقبل الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الأباء أحفظني يا رب فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لكدسي الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامع من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب مراسي وكأسي أنت الذي ترد إلي مراسي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن مراسي لسابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنزرني كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل عين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تطرق نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الإنكداء آه أه إلى الليل آه إلى الليل السموات تحدثوا بمجد الله والفلك ويغبر بعمله يدى يومِ إلى يوم يبد قولا وليل إلى ليل يظهر علمان لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصص مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلله مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أبس السماء ولا شيء يختفي من حرارتها نموس الرب بلا عيب يرد النفوس شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد خشية الرب زكية دائمة إلى أبدي الأباد أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان شهوة قلب مختارة أفضل من الزهبي والحبار الكثير السمن وأحلى من العسل والشان عبدك يحفظها وفي حفزها سواب عظيم الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترا يا رب طهرني ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي فحينئذ أكون بالعيب وأطنق من خطية عزيمة وتكون جميع أكوال فمي وفكر قلبي مردية أمامك في كل حين يا رب أنت معيني ومخلصي وأطني هلوي حليك يا رب رفعت نفسي يا إلهي عليك توكلت فلا تغزني إلى الأبان ولا تشمت بأعدائي لأن جميع الذين ينتظرونك لا يغزونك ليغزى الذين يصنعون الإسم باطلا اظهر لي يا رب تركاك وعلمني سبولاك اهدني إلى عدلك وعلمني لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها سابدة منذ الأزل خطى يا شبابي وذهلات لا تذكر كرحمتك أذكرني أنت من أجل صلاحك يا رب الرب صالح ومستقيم لذلك يرشد الذين يخطؤون في الطريق يهدي الودعاء في الحكم يعلم الودعاء طرقه جميع طرق الرب رحمتون وحق لحافزي عهده وشهداته من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة من هو الإنسان الخائف الرام يرشده في الطريق التي ارتضاها نفسه في الخيرات تسبن ونسله يا رسول الأرض الرب عزال خائفي واسم الرب لأطقيائه ولهم يعلن عهده عيناي تنظراني إلى الرب في كل حين لأنه يكتذب من الفخ رجلي انظر إلي وارحمني لأن ابن وحيد وفقير أنا أحزان قلبي قد كسرات أخرجني من شلائدي انظر إلى زلّي وتعبي واغفر لي جميع خطايا انظر إلى أعدائي فإنهم فاتقصروا وأبغضوني ظلمان احفاظ نفسي ونجني لا أغزى لأني عليك توكلت الذين لشر فيهم والمستكمون لسقوبي لأني انتظرتك يا رب يا الله انكز اسرائيل من كميع شدائدي الرب نوري وخلاصي ممن أخاف الرب حسن حياتي ممن أجزع عندما يقتربوا الأشرار مني ليأكلوا لحمي مضايقيا وأعدائي عصروا وسقطوا إن يحاربني جيشون فلن يخاف قلبي وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن واحدة سألت من الرب وإياها ألتمسوا أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأطف الرسوم في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سطرني بستري مظلته وعلى صخرة رفعني والآن هوزا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وزبعت في مظلتي زبيحة التهليل أسبحو وأردلو للرام استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك إرحمني وإستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمسوا لا تهجب وكهك عني ولا تنبسوا بغضبين عن عبدك كلي معينا لا تغزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأمر رب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجلي أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايكيا لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحيان انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب آه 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 يا الله إلهي إليك أبكره لأن نفسي عطشات إليك يشتاك إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأرى قوتك ومكتك لأن رحمتي أفضل من الحياة شفتي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسماك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الابتهاء نبارك اسمك يا رب كنت أسكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردل لك لأنك سرت لي عونا وبزل جناحيك أبتهج إلتحقت نفسي وراءك ويمينك عبدتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالب أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلفوا به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسدون الليلويا يطرأف الله علينا ويباركنا وليزهر وكهو علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفراح الأمم وتبتهي لأنك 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 تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطت سمرتها فليباركنا الله إلهنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أكتر الأرض اللهم التفت إلى معونتي يا رب أسرع وأعيني ليغزى وليغل طالب نفسي وليرتدوا إلى خلف ويغجل الذين يبتغون لي الشراء وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعمان نعمان وليبتهج ويفرحوا بك جميعا الذين يلتمسونك وليكون في كل حينين محب خلاصة فليتعزم الرام وأما أنا فمسكين وفقير اللهم أعني أنت معيني ومخلصي يا رب فلا تبطئ أليلويا سبحوا الرب أيها الفتيان سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبان من مشارك الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمم فوق السماوات مجده من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعادي الناظر إلى المتوضعين في السماء وعلى الأرض المكيم المسكين من الطرى الرافع البائسة من المسبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يكعد العاكرة ساكنة في بيت أمي أولاد فريحة اللي دويا يا رب اسمع صلاتي أنصت إلى تلبطي بحقك استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك فإنه لن يتزكى قدامك كل حيون لأن العدو قد طعض نفسي وأزل في الأرض حياتي أجلسني في الظلمات مثل الموتى منزى الظهري اتغر في روحي اضطربت في قلبي تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صناع يديك كنت أتأمل بسطت إليك يديا صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء استجب لي يا رب عاجلا فقط فنيت روحي لا تحجب وجهك عني فأشابه الهابطين في الجبة فلا سمع في الغدوات رحمتي فإني عليك توكلت عرفني يا رب الطريقة التي أسلك فيها لأن إليك رفعت نفسي أنجزني من أعداء يا رب فإني لجأت إليك علمني أن أصنع مشيئتك لأنك أنت هو إلهي روحك الخدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجلي اسماك يا رب تحييني بحقك تخرج من الشدة نفسي وبرحمتك تستقصد أعدائي وتملك جميع مضايك نفسي لأني أنا هو عبدك أنا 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 الليلويا اللهم بإسمك خلصني وبقوتك أحكم لي استمع يا الله صلاتي وأنصي إلى كلام فمي فإن الغرباء أقاموا علي والأقوياء طلبوا نفسي فلم يجعلوا الله أمامهم هوز الله عوني والرب ناصر نفسي يرد الشرور على أعدائي بحقك أستاصلهم فأسبح لك طائعان وأعترف لإسمك يا رب فإنه صالح لأنك من جميع الشدائد نجيتني وبأعدائي نظرت عينا ف Université أحتي يعني أمامه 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 ارحمني يا الله ارحمني فإنه عليك توكلت نفسي وبذل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الإسمي أصرخوا إلى الله العلي الإله المحسن إلي أرسل من السماء فخلصني واجعل العار على الذين يطؤونني أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال إذنمتم الطاربان أسنان أبناء البشار سلاح وسهامون ولسانهم سيف مرهاف اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض نصبوا لرجلي في خاخا وأحنوا نفسي حفروا قدام وجهي حفرطين فسقطوا فيها مستعد قلبي يا الله مستعد قلبي أسبح وأرتل في تمجيدي استيكز يا نفسي استيكز أيها المزمار والكسار أنا أستيكز مبكرا أعترف لك في الشعوب يا رب وأردل لك في الأمم لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض استمع يا الله تلبطي وإصغي إلى صلاتي من أقاس الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي على الصخرتي رفعتني وأرشدتني سرت رجائي وبرجا حسينا في وجه العدو فأسكن في مسكنك إلى الظهر وأستزل بستري جناحيك لأنك أنت يا الله استمعت صلاواتي أعطيت مراسا لخياء في اسمك تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله رحمتك وحقك رحمتك وحقك يحفظانه هكذا أرتل لإسمك إلى ظهر الدهور لقافي نظوري يوماً فيوماً يا الله يا الله إلهي إليك أبكر إذا عطشات إليك نفسي يشتاق إليك جسدي في أرض مكفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في الكدس لأراك وتاك ومكداي لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتايا تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحمين ودسمين بشفاه الإبتهاك نبارك إسمك كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أردد لك لأنك سرت لي عونان وبذل جناحيك أبتهج إلتحكت نفسي وراءك ويمينك عددتني أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافر الأرض ويدفعون إلى يدي السير ويكونون أنصبط للسعالم أما الملك فيفرحوا بالله ويفتخروا كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد أم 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 ليطرأف الله علينا ويباركنا وليظهر وجه علينا ويرحمنا أم لتعرف الأرض طريقة وفي جميع الأمام خلاصة فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب كلها لتفرح الأمام وتبتهيك لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمام في الأرض فلتعترف لك الشعوب يا الله فلتعترف لك الشعوب جميعا الأرض أعطى صمارتها فليباركنا الله إلهنا ليباركنا الله فلتخشاه جميع أكتر الأرض أعطى صمارتها أعطى صمارتها لقالب نفسي وليرتدوا إلى خلفين ويغجل الذين يبتغون ليشار وليرجع وليرجع بالخذي سريعا القائلون لنعم نعم وليبتهك ويفرح بك يا جميع الذين يلتمسونك وليكن في كل حين محب خلاصا فليتعزم الرام وأما أنا فمسكين وفكير اللهم أعني أنت معيني ومخلص يا رب فلا تبطي أنظم يا رب مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان تشتاك وتزوب نفسي للدخول إلى ديار الرام قلبي وجسمي قد ابتهج بالإله الحي لأن العصور وجد له بيتان واليمام توعشا لتضعوا في أفراخها مذابحك يا رب إله الكوان ملكي وإلهي طوبى لكل السكان في بيتك يبارك يبارك هناك إلى الأبان طوبى للرجل الذي نصرته من عندك يا رب رتب مصاعد في قلبه في واد البكا في المكان الذي قرره لأن البركات يعطيها واضعان يسرون من قوة إلى قوة يتجلى إله الآلهة في سيونا أيها الرب إلهي الكوات استمع لصلاتي عن سيتي يا إلهي عكوبا وانصول أيها الإله ناصرنا واطلع إلى وجهي مسيحك لأن يوما صالحا في ديارة خير من ألاف اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضلا من أن أسكنا في مزال الخطى لأن الرب الإله يحب الرحمة ويعطي مكدان ونعمة الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء يا رب إله الكوان طوب للإنسان المتكل عليك آه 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 رديت يا رب عن أرضا ردت سبيا يا عقوبا غفرت أسامي شعبا سطرت جميع خطاياهم حللت كل ركزاك رجعت عن سخط غضبا ردنا يا إله يا خلاصنا وإصريك غضباك عنك هل إلى الأبد تغضبوا علينا أو تواصلوا ركزاك من جيل إلى جيل أنت يا الله تعود فتحييناك وشعبك وشعبك يفرح بك أرنا يا رب رحمتك وأعطنا خلاصاك إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله لأنه يتكلم بالسلام لشعبه والقدسيه وللذين ركعوا إليه بكل قلوبهم لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه ليسكن المجد في أرضنا الرحمة والحق طلاق يا البر والسلام تلاسمى الحق من الأرض أشراك والبر من السماء تطلع لأن الرب يعطي الخيرات وأرضنا تعطي سمرها البر أمامه يسلك وإضافه أعطي في طريقي خطواتي أبيل يا رب أغزناك واستمعني لأني مسكين وبائس أنا أحفظ نفسي يا رب لإني بار يا إلهي خلص عبدك المتكل عليك ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ النهار كله فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي لأنك أنت يا رب صالح ووديعون ورحمتك كثيرتان لكافة المستغسين بك أنسيت يا رب إلى صلاتي وإزغي إلى صوت تدرعي في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني فليس لك شبيه في الآلهة يا رب ولا من يصنعك أعمالك كل الأمام الذين خلقتهم ياتون ويسجدون أمامك يا رب ويمجدون إسمك لأنك عظيم وصانع العجائم أنت وحدك الإله العظيم اهدني يا رب إلى طريبك فأسلك في حقا ليفرح قلبي عند خوفه من إسمك اعترف لك أيها الرب أبو إله من كل قلبي وأمجد إسمك إلى الأباد لأن رحمتك عظيمة علي وقد نجيت نفسي من الجحيم السفلي اللهم أن مخالف النموس قد قاموا علي ومجمع الأعزاء طضبوا نفسي ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامه وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف ورحيم أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق انظر إلي وارحمني أعطي عزتان لعبدك وخلص ابن أمتك اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضية فيخزو لأنك أنت يا رب عمتني وعزيتني أساساته في الجبال المقدسة يحب الرب أبواب سهيونا أفضل من جميع مساكنا يعقوب أعمال مجيدة قد كيلت عنك يا مدينة الله أذكر رهب وبابل ألتاني تعرفانني حوز القبائل الغريبة وصور وشعب الحبشة هؤلاء كانوا هناك سهيون الأم تقول أن إنسانا وإنسانا ولدا فيها وهو العلي الذي أسسها إلى لابان الرب يحدس في قتب الشعوم والرؤساء أولئك الذين ولدوا فيها لأن سكن الفارحين جميعهم فيك اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة اشتركوا في القناة